السلام عليكم اخوتي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم عندنا صايد 2011 فيها مشكل. كانت درك اني حبيت كاش من الفوق فيها مشكل تاع كونسوماسيون دويل و ميم طون تولي دور سير تروا. حطينا لها كيلو، نشوفوا فيه السلندر هذا هو اللي فيه المشكل. كيلو مشى بها مولاها كلكو طون، ومن بعد ولات له كيف سير تروا. بدل بوجيه صنع ريان دوني، جاني بدلت لي بوجي فيريفيت صنع ريان دوني لهنا، مش بوجيه الكل، بدلنا غير السيلندر هذايا برك اللي فيه المشكل ولو ما تبدل. دونك بعد رحت ديريكتومون عملت له تيست كومبريسيون. كي عملت تيست كومبريسيون لقيتها زيرو، السيلندر هذا ما يمدش، خلاص زيرو. درك نقولوا سو بابا، حنا جينيرالمون اي ميكانيسيان باك يقول لك سو بابا ديريكت. يا شوفوا حنا نقولوا السيلندر هذا اللي فيه المشكل، بصح ما نجموش نعرفوا غير لا حلينا. كي نحلوا بنأكدوا اسك سو بابا، اسك بيستون تقعر لي كيما نهارت على طاس، اسك ساكمون تكسر، اسك كاين بليزير ديفو يقدر يكونوا في السيلندر هذا. درك ميم تنوض راهي تدخن توكل الزيت والدور سير تروا. نوض تشوف شرفونا، كل واحد يشرفنا بالولايه من الولايه تاعو، وراح مع الوالدين يكتب لنا كل واحد من الولايه تاعو. نوض هاك نشوف فيه كيف يرعد. هاو يتحرك، ممكن اكسليري شوف هربك. هكا بالخيط بنشوفوه يتحرك سوا بالخيط. هاكا راح نحلوه ان شاء الله الريفيزيو، وكي نحلوه تعرفوا كيف يتحل باذن الله. ومن بعد تعرفوا كيف يتحل. هو مش عايز نعمل فيديو ونحل كلش، كيف ما تقابلني حاجه في الطريق نقول لكم عليها، وكي نحلوه باذن الله نعطيكم واش لقينا لداخل والمشكل اللي فيه الديفو اللي كاين، ونفيريفيو لي بوسوار ملاح باسكو الطوموبيل نعرفها واحد ما برد تاعها يعني ولا ما يمدها حتى انسان. المهم دوك نحلو وتشوفوا ان شاء الله واش كاين. شوفوا الدخنه من اللورا كي دخلناها الكراج، شوفوا الدخنه اللي خرجت كي قاريتها الدخنه بزاف. شوفوا كي قاعد نحل فيها اخوتي، لي بورون كي فيها بالسيليكون. شوفوا فيهم سيليكون دو بارتو. لقيت عندها شوف سيليكون ويني، هذا داروا له جوان ما يجيش هنا جوان. سبحان الله يا ربي. سبحان الله. بون قلت لكم لي بولون كاين مخلطين تاع البومبا لويل اللي عندهم بافان و با نورمال، فزدوهم هذو الخمسة، هذا هم الخمسة فزدوهم باسكو كاين اللي عندهم بافان و با نورمال، راحوا خلطوهم. واحد ما كانش من سيري وصل للفون فاصون. درك راني قريب نحي لاكيلاس ونلقاو المشكل ان شاء الله وشي هو. كي نحيت الكوليكتور خاوتي شوفوا زيت حي بعد في الدوزيام سيلندر، تروازيام سيلندر كي نحسبو في الموتور زيت حي، الاخرين كل شيء حين. كيما قلت لكم هذا اللي فيه المشكل. درك كي نحلو بنعرف المشكل اكزاكتومون وين هو. كي نحيو نديك راسي درك بربي ان شاء الله نشوفوا المشكل اكزاكتومون وين هو. الصراحه اسك بيستون ولا سو بابا وما نظنش لك. كي نحيت الكيراس
شوفوا خاطر البيستون هذا كيف زيو، هذا اللي يطلع الزيت. دوك نعطيلكم فيها سوبابا، نعطيلكم سوبابا. هاي سوبابا اللي تقعرت، هذيك ولات ما تكومبريميش، ولات زيرو كومبريسيون، هي طلع الزيت ديجا وزاد كملت تقعرت سوبابا. بس كملوا نهبطوا الموتور وبعد نركبوا. السلام عليكم مرة أخرى خوتي. فيما يخص الموتور تاع الصايل، درك أنا مونطيتو طلعتو في الطوموبيل. بون لي بيستون كيما راكم تشوفو فيهم عندها 0.50. شوفو كلاصاج ربي يبارك، السيلندر كيفاه كلاصاج ربي يبارك مليح مليح سوا. كاين باسكو ترنر نبعت ليه يعني متهني من خدمته خلاص ما يتعبناش. فوالا كيما تشوفوا فيه عندها 0.50. في البركة عندها 0.25. درك راني مونطيت لا بومب تاع لا ديريكسيون، مازال لي الكومبريسور تاع الكليماتيزور، مازال لي من بعد نزيد نحط غير لاكيلاس بركة باه نكمل نقفل كل شيء. كاين ناس خوتي بدلت حتى الباستية اللي من هنا، هاي فا راكم تشوفوا فيها، هاي فا بدلت باستية. وكاين ناس يطلصوها بزاف بالسيليكون حتى من برا وكلش، وكاين ناس راح نبدلها من كل باستي. دوك نفهمكم كما الامر فيما يخص الباستي. بون خوتي لي باستي كاين ناس كيجيو يركبوهم يديروا لها غير من هنا سيليكون ولا تيفلون ولا حاجه، يديروا مع الحرف ويحطها يقفلها. لا، يديروها كامله كامله داير ساير، ونزيدوا مع الحرف من هنا وندخلوها. وعلاه؟ باه الماء ما بقاش يتوشي الحديد خلاص، نهار اخر ما بقاش تزيد ترشا ديفينيتيفمون. هادي راح نزيد نبدل تاع لاكيلاس في زوز، اللي من الجنب واللي من الفوق تاع لاكيلاس، باه ما بقاش قلت لكم غاوتي تزيد ترشا خلاص. ولي باستي تاعها ها هي ايفان، كنشوفوا لك كنت بان لكم. المهم ايفان مكتوبه فيها، شالوا الفلاش تاع البورتابل.